إذا نكملوا الدرس ديال لا طونسيون الكتريك التوتر الكهربائي. في الجزء الاول شفنا لا نوسيون دو طونسيون الكتريك، قلنا بان لا طونسيون الكتريك هو داك الجهد، داك الطاقه باش كيتحركوا لي زيليكترون باش كيعطيونا ان كورون الكتريك. زدنا شفنا لي كومون ميزوري اون طونسيون الكتريك. اذا ندوزو دابا للفقره الثالثه لي بروبريتي دو لا طونسيون الكتريك. غادي نشوفوا في ان سيركوي اون سيري، يعني ان سيركوي مونتي اون سيري و سيركوي اون ديريفاسيون. نبداو بان سيركوي اون سيري، يعني كناخدو دو لامب L1 و L2 مونتي اون سيري، يعني مركبين على التوالي. كنحسبو هاد لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا لامب L1 و لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا لامب L2، ونحسبو لا طونسيون اونتر هاد لونسومبل دو L1 و L2. يعني هنايا هاد الفولتمتر هذا غادي يحسب لنا ما بين هاد لي دو بورن، يعني ديالهم بجوج. كنلقاو بان هاد لا فالور يو ا بي اللي كيعطيها لنا هاد لو فولتمتر اللي مركب اونتر ا و بي، يعني اونتر لي بورن دو لونسومبل ديال لا لامب L1 و L2، راه كيساوي U1، يعني لا طونسيون اونتر هاد لا بورن ولا لي بورن دو L1 بلس لا طونسيون اونتر لي بورن دو L2. يعني لا عاودنا تجربه ب 3 لومب راه غادي نلقاو نفس الشيء. نلقاو عاوتاني هاد لا طونسيون اونتر لي 3 لومب راه كيساوي لا سوم ديال لا طونسيون ديال هاد اونتر لي بورن ديال كل لومب. يعني هنايا كنستنتجوا لا لوا داديتيفيتي دو طونسيون، يعني قانون اضافيه التوترات. La tension au bord d'un ensemble de dipôles montés en série est égale à la somme des tensions au bord de chacun des dipôles. يعني كيما كانوا هاد لي ديبول هادو يكونوا لومب، يكونوا موتور، يكون اي حاجه اللي يعني ركبناها على التوالي، راه غادي يكون هاد لا طونسيون او بورن ديال لونسومبل ديالهم راه هي اننا نجمعوا لا طونسيون ديال كل ديبول كاين ما بين هاد لي دو بوين. وبالتالي شنو كنكتبوا يو ايت ايغال، ولا هنايا يو ا بي ايت ايغال يو ا سي. اذا في هذه الحاله سي يو ا سي بلس يو سي بي، يعني كنجمعوا هاد لي طونسيون هادو. دابا ندوزو للسيركوي اون ديريفاسيون. اذا بالنسبه للسيركوي اون ديريفاسيون غادي ناخذوا هاد لو سيركوي هادي اللي كتكون من هاد لي دو لومب مونتي اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. هنايا لا لومب L1 و L2 نفس الشيء. عاوتاني غادي نعاودو نحسبوا هنايا هاد لا طونسيون. اذا باش نحسبوه كنركبوا واحد لو فولتمتر اون باراليل مع L1، ونركب واحد الفولتمتر اون باراليل مع L2، ونركب حتى واحد الفولتمتر اون باراليل مع هاد الجينيراتور. اذا شنو كنلقى بان هاد او اللي كيعطيها لي هاد لو فولتمتر هذا est égal هاد la tension entre les bornes de L1 est égal la tension entre les bornes de la lampe L2. حتى إلا زدنا هنايا شي لامب L3 نفس الشيء راهم باراليل معاهم حتى هي غادي تكون كتساوي U3. وبالتالي les tensions aux bornes d'un ensemble de dipôles branchés en parallèle sont égales. يعني هاد les tensions هادو كيكونوا متساويين. يعني هاد القاعده اللي لقينا هنايا هي العكس اللي لقينا في لانتونسيتي دو كورون. دابا بالنسبه لانتونسيتي دو كورون شنو لقينا؟ بان فاش كتكون عندي سيركوي اون سيري راه هي هاد لانتونسيتي دو كورون راه ما كتبدلش. يعني هاد لانتونسيتي اللي غنحسبها هنايا هي اللي غادي نحسبها هنا، هي اللي غادي نحسبها هنايا. اما في هاد سيركوي اون ديريفاسيون شنو لقينا؟ بان هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد لا برونش برينسيبال راه كتساوي لا سوم ديال لي زانتونسيتي في لي برونش سكوندير، يعني كتساوي E1 بلس E2، يعني بحال العكس ديال لا طونسيون. حنا عندنا في لا طونسيون فاش كيكون عندي سيركوي اون سيري راه كنجمعوا لي طونسيون، كنطبقوا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون، يعني اضافيه التوترات كنجمعوا ما بين هاد لي طونسيون. اما الا كان عندي سيركوي اون ديريفاسيون راه لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لي ديبول، اذا بصفه عامه لي ديبول مونتي اون ديريفاسيون ولا اون باراليل راه كيكون ما بيناتهم لا ميم طونسيون. اذا خاصيه اخرى ديال هاد لا طونسيون الكتريك ان الا خدينا ان فيل دو كونيكسيون وحسبنا لا طونسيون اونتر سي بورن، يعني مثلا هنايا ا بي حسبنا لا طونسيون اونتر ا اي بي بواحد الفولتمتر، غنلقاو لا طونسيون يو ا بي تيغال
0. يعني la tension au bord d'un fil de connexion est nulle. ديما لا خدينا un fil de connexion راه la tension entre ces bornes est égale 0. يعني في واحد السيركوي لا شفنا راه دو بوين، يعني مثلا هاد البوين هادي وهادي بيناتهم ان فيل دو كونيكسيون، غنعرف بان لا طونسيون اونتر هاد ا ونسمي هادي باغ اكزومبل بي، هاد ا اي بي تيغال زيرو. شنو كتعني هادي؟ بان هاد يو ا بي تيغال زيرو كتعني بان لو بوتونسييل دو ا اي تيغال لو بوتونسييل دو بي. اذا هذه راه خاصيه مهمه ديال هاد لا طونسيون الكتريك. اذا بالتطبيق ديالها نقدروا نرجعوا لهاد لو سيركوي هادي ونلقاو بان هاد لا طونسيون اونتر هاد لي دو بوين ا اي بي راه تيغال لا طونسيون اونتر لي بورن دو جينيراتور. يعني هنايا الا خدينا واحد الفولتمتر كيحسب لنا اونتر بي اي ان، راه غادي نلقاو ميم فالور اللي غادي يعطيها لنا اونتر ا اي بي. علاش؟ لان الا خدينا يو ا بي ورجعنا للتعريف ديال لا طونسيون غادي نلقاو بان يو ا بي سي لو بوتونسييل دو ا موان لو بوتونسييل دو بي، وعندي هاد لو بوتونسييل دو ا اي تيغال لو بوتونسييل دو بي. علاش؟ لان راه بيناتهم ان فيل دو كونيكسيون. يعني هاد في ا راه هي في بي وهاد في بي راه لو بوتونسييل ديالها تيغال لو بوتونسييل دو بوين ان. علاش؟ لان هاد عندي هنايا ان فيل دو كونيكسيون، يعني يو ان بي est égal 0، يعني في ان est égal في بي، وبالتالي هاد في بي نقد نعوضها في ان. اذا هاد في بي موان في ان شنو كتساوي؟ كتساوي هي يو بي ان، وبالتالي كنلقى بان هاد لا طونسيون اونتر هاد لي دو بوين ا اي بي تيغال لا طونسيون اونتر لي بورن دو جينيراتور. ندوزو ديريكتومون لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش تفهموا مزيان هاد لي بروبريتي دو لا طونسيون الكتريك. في هاد ليكزارسيس دابليكاسيون عندي هاد لو مونتاج اللي فيه جينيراتور 4 ديبول. عطاوني في لي دوني عطاوني لا طونسيون يو بي ان. اذا فاش كيقولوا لي لا طونسيون يو بي ان وبغيت نمثلو، اذا قلنا كنمثلوه بواحد لا فلاش اللي غادا لجهه النقطه الاولى اللي هي بي. اذا هذا هو يو بي ان. عطاوني يو او دي، اذا ها هي البوين او وعندي هنايا دي، اذا يو او دي هي هاد لا طونسيون هادي. وعطاوني لا طونسيون يو بي ا، اذا يو بي ا هي هاد لا طونسيون اللي غادا في الاتجاه، يعني في غادا لعند البوين الاولى اللي هي بي، اذا يو بي ا. كالكولي لا طونسيون يو بي سي. اذا باش نحسبوا هاد لا طونسيون يو بي سي كنطبقوا هاد لا لوا داديتيفيتي دو طونسيون اونتر لي دو بوين ا اي سي. اذا عندي يو ا سي شنو كتساوي؟ اذا عندي هاد لي دو ديبول مونتي اون سيري، يعني يو ا سي كتساوي يو ا بي بلس يو بي سي. اذا بغيت نحسب يو بي سي، اذا يو بي سي est égal UAC moins UAB. إذا حنا عندنا هاد يو بي ا، ما عنديش يو ا بي، عندي يو بي ا. حنا كنعرفوا بان يو ا بي est égal moins يو بي ا، يعني غادي نعوض اللي هي يو ا سي موان وعاد الموان ديال هاد ا بي، يعني موان يو بي ا. لأن هاد الموا مع الموا سي بلوس، يعني يو ا سي بلوس بي ا. إذا حنايا هاد يو بي ا عطاوها لينا شحال؟ يو ا سي، يعني هاد لا طونسيون هادي ما بين لي دو بوين ا و سي راه هي يو بي ان. ولكن كيفاش غادي نبين بان هاد يو ا سي هي يو بي ان؟ لان قلنا هنايا راه ما كاينش، هنا عندي غير ان فيل دو كونيكسيون، يعني راه غادي يكون هاد يو ا سي هي يو بي ان. اذا كنكتبوا بان لي بوين، يعني باش نلقاو هاد يو ا سي، اذا لي بوين A et P sont liés par un fil. يعني شنو كيعني هذا؟ الا كان بيناتهم ان فيل راه في ا est égal في بي.
نفس الشيء عاوتاني لي بوان C et N sont liés par un fil. يعني IC est égal, يعني le potentiel de C est égal le potentiel de N. يعني إلا جينا UAC شو كتساوي UAC؟ C'est le potentiel de A moins le potentiel de C. حنا لقينا بأن le potentiel de A c'est le potentiel de P. إذن هي VP moins le potentiel de C est égal au potentiel de N moins Vn. إذن هذه شنو كتساوي؟ انطلاقا من التعريف ديال لا طونسيون راه UPN وبالتالي UAC est égal UPN. إذا نرجعوا لهاد العلاقة شنو غادي نلقاو بأن UBC est égal UAC اللي هي UPN plus UBA. إذا كنعوض دابا بلي فالور اللي عطاوني. إذا عطاوني UPN راه هي 12 فولت. إذا UBC est égal 12 فولت وعندي UBA est égal moins. إذا ما نساوش هنايا moins راه قلنا بأن هاد لا طونسيون est une grandeur algébrique يقد يكون بوزيتيف يقد يكون نيجاتيف. إذا moins 4,32 فولت وغادي نلقاو لا فالور دو UBC سي 7,68 نيوتن. إذا بنفس الطريقة طلبوا منا أننا نحددو UEF يعني لا طونسيون entre les deux points E et F. يعني هاد لا طونسيون هادي UEF. إذا d'après la loi d'additivité de tension شنو غادي نكتبو UFD يعني entre les deux points F et D est égal UFE يعني هاد لا طونسيون هادي plus هاد لا طونسيون UED. إذا هنا طلبوا منا UEF ماشي UFE. إذا حنا كنعرفوا بأن UFE est égal moins UEF. إذا كنعوضوا هنايا UFD est égal moins UEF plus UED. إذا بغينا هاد UEF غادي نجيبوها لهنا يعني UEF est égal UED moins UFD. إذا لا فالور دو UED راه عطاوها لنا في لي دوني بقينا نحددو هاد لا فالور دو UFD. إذا هاد لا طونسيون entre les deux points F et D. إذا هادي راها باينة هاد لا طونسيون entre F et D est égal la tension entre P et N لأن هنايا كاين ان فيل دو كونيكسيون هنايا كاين ان فيل دو كونيكسيون. إذا باش نبينوها بلي بوتونسييل كنكتبو لي بوين P et F sont liés par un fil de connexion. يعني هذا شنو كيعطينا أن le potentiel de P est égal le potentiel de F. نفس الشيء عندنا les points N et D sont liés par un fil de connexion. يعني هذا le potentiel de N est égal le potentiel de D لأن قلنا بأن la tension entre les bornes ou là entre deux points d'un fil de connexion est égale 0. إلا كانت tension est égale 0 راه عندهم même potentiel. إذا غادي نجيو نعوضو دابا هاد UFD شنو كتساوي هي VD le potentiel de V moins le potentiel de D. Le potentiel de V c'est le potentiel de P و le potentiel de D c'est le potentiel de N. وهادي شنو كتساوي هاد البوتنسيال راه سي لا طونسيون اونتر لي دو بوين بي اي ان. اذا هنايا غادي نعوضو غادي نلقاو بان يو او اف اللي طلبوا اننا نحسبوها كتساوي يو او دي اللي عندنا لا فالور ديالها موان يو اف دي اللي هي يو بي ان. وكنعوضو كنلقاو عندنا يو او دي هي موان. اذا هنايا يو او دي راه هي 7,66 7,63 moins 12 est égal moins 4,37 volts. إذا هنايا la valeur de la tension est négative.
اذا في الاول راه غادي يجيكم هادشي صعيب، ولكن بلي زيكزارسيس راه غيبقى يبان لكم غير من المونتاج، غيبان لكم شحال من حاجه. اذا غيبان غير من هنا بان او بي ان راه كتساوي لا طونسيون يو اف دي. علاش؟ لان راه ما كاينش هنايا راه كاين غير فيل دو كونيكسيون، ما كاينش شي كومبوزون هنايا، وبالتالي هاد لا طونسيون ايتيغال هاد لا طونسيون ايتيغال هاد لا طونسيون. يعني راه عندي مونتاج اون باراليل ما بين هاد لي كومبوزون. اما ما بين هذا وهذا راه كاين مونتاج اون سيري، وبالتالي هاد لا طونسيون هذا ايتيغال لا سوم ديال لي دو طونسيون، وهاد لا طونسيون بي ان هو اللي كيساوي حتى هو لا سوم دي دو طونسيون. هاد لا طونسيون يو بي ان كيساوي لا سوم ديال لي دو طونسيون يو اف او اي او اي او او دي. اذا راه غادي يبقى يبان لكم هادشي بسيط من بعد فاش غادي تخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس. 3 calculer VA moins VD et VC moins VF. اذا هنايا غادي نخدموا ب لي بوتونسييل. اذا باش نحسب VA ها هي البوين A moins VD كندخل هاد لي بوين هادو بيناتهم. اذا شنو كتساوي VA moins VD؟ كتساوي VA هي هاد لا طونسيون هادي هي UAB اللي هي VA moins VB بلس هاد لا طونسيون هادي اللي هي VB moins VC بلس VC moins VN بلس VN moins VD. يعني هنايا بحال اللي كندير داك لا غولاسيون دو شال. شنو عندي هنايا؟ عندي في موان في بي بلس في بي، يعني بحال اللي ما درت والو. الا ضربت على هادي عاوتاني موان في سي بلس في سي، عندي موان في ان بلس في ان، راه غادي نرجع لفي ا موان في دي. اذا هنايا كنعوض شنو هي في ا موان في بي. اذا هاد في ا موان في بي راه هي او ا بي. في بي موان في سي هي او بي سي. عندي في سي موان في ان، اذا هنايا بيناتهم واحد ان فيل دو كونيكسيون، وبالتالي راه هاد في سي ايتيغال في ان. اذا في سي موان في ان ايتيغال زيرو، اذا هادي ايتيغال زيرو. ناخدو في ان موان في دي، اذا حتى هنايا كاين ان فيل دو كونيكسيون، وبالتالي لا طونسيون راه ايتيغال زيرو. اذا لو بوتونسييل دو ان ايتيغال لو بوتونسييل دو دي، اذا بلس زيرو. اذا شنو غادي تبقى لي؟ غتبقى لي يو ا بي بلس يو بي سي. اذا هاد يو ا بي بلس يو بي سي هي يو ا سي، اذا هي يو ا سي. وهاد يو ا سي شنو كتساوي؟ راه كتساوي هي يو بي ان، لان راه لقينا في الاول بان هاد في ا ايتيغال في بي وعندنا في سي ايتيغال في ان، يعني يو ا بي يو ا سي ايتيغال يو بي ان. اذا هادي يو بي ان، وعندي انا يو بي ان ايتيغال 12 فولت، يعني في ا موان في دي ايتيغال 12 فولت. من بعد غادي نحسبوا في سي موان في اف بنفس الطريقه. اذا باش ندوزو من هاد البوان سي حتى الاف غادي ندخلوا هاد لي بوان هادو، يعني في سي موان في اف ايتيغال في سي موان في ان، يعني هاد البوان هادي، يعني هاد لا طونسيون هادي بلس في ان موان في دي، يعني هادي بلس هاد لا طونسيون هادي اللي هي بلس في دي موان في او plus VE moins VF. إذا هاد VC moins VN est égal 0 لأن عندي هنايا fil de connexion. VN moins VD est égal 0 لأن le potentiel de N est égal au potentiel de D لأن عندي un fil de connexion. Plus VD moins VE هي UDE. إذا هي هاد يو دي او بلس في او موان في اف اللي هي يو او اف. إذا هاد يو دي او بلس يو او اف، شوفوا هنايا راه عندي نفس النقطة باش تزيدو تأكدوا، يعني بحال اللي كندير يو، يعني كندير داك بحال غولاسيون دو شال، راه هاد يو دي او بلس يو او اف راه كتساوي يو دي اف.
يعني بلا ما نشوف هاد التمثيل وراها باينه هنايا، يعني لوا داديتيفيتي دو طونسيون. الا خدينا يو دي او اللي هي هادي بلس يو او اف راه كتساوي ما بين هاد لي دو بوين اللي هي يو دي اف. وعندنا حنايا يو دي اف راه لقيناها بانها كتساوي هاد لو بوتونسييل دو دي est égal le potentiel de n و le potentiel de f est égal le potentiel de p، يعني كتساوي u n p. اذا u n p حنا عندنا لا فالور دو u p n، و u n p هي موان u p n اللي هي موان 12 فولت. اذا vc موان vf est égal موان 12 فولت. نعاودوا هاد التمرين باش تمرنوا على هاد الخدمه بلي طونسيون لي بوتونسييل، ونتلاقاو في الفقره الاخيره من الدرس.